السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم في قناتكم قناة جهاز عروستنا by سمية. معكم اختكم سمية، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وبصحة جيدة. اليوم راح نتكلم على قائمة جهاز عروس جد اقتصادية. هذه القائمة اللي كنتوا طلبتوني فيها واللي انا شخصيا اني نجهز بها. ملاحظة، ممكن الفيديو راح يكون شوية طويل وممكن راح نتكلم بزاف، لا غالب اعذروني وصبروا معايا لانه الفيديو يتطلب هكا. اولا راح نبداو بالفراش، اللحوف ولا البساطات. تقدري تدي معاك من 6 الى 8 لحوف بهم بالمخايط تاعهم. تقدري تدي معاك tapis بيه ب des centres de lit تاوعو، يكون نوعية جيدة، سعره 1,200,000 مثل tapis d'or. واحد couvre-lit يكون قيمة يناسب كل الفصول، سعره ما بين 600,000 حتى 700,000، اللي تقدري تفرشيه في ليلة الدخلة وفي أي وقت، مثل هذا تاع باريس. راح نحط لكم الصور. واحد couvre-lit يكون خفيف اللي يوالم الصيف، واللي ممكن تقدري تشري فيه deux facettes، جهة تاع الشتاء وجهة تاع الصيف، يعني 2 في 1، 1 في 2. سعره ما بين 300,000. وحدة couverture تاع قيمة ممكن تكون فيها 5 pièces بها ب des centres de lit والمخايط تاعها، سعرها ما بين 500,000 حتى 600,000. زوج قطانيات تاع 250 راهم يجوا بزاف شابين. واحد ازار يكون في ال blanc يجيك مع كل شيء، سعره ما بين 250 حتى 300,000. و les draps بهم بالمخايدهم و les draps housse والمسند، تقدري تدي ربعة تاع les draps راح يكفوك. ومن الأحسن ما تشريش من هادوك اللي يجوا في العلب، ما يجوش شابين. voilà، هذه هي قائمة الفراش. أنا هذه اللي جهزت بها. ثانيا التصديرة. بالنسبة للتصديرة كل وحدة ومقدورها، ماشي بالضروري ديري تصديرة كاملة ومن بعد يقعدوا مخبيين غير في الخزانة. يعني تقدري ديري حاجة تقليدية على حسب منطقتك. مثلا إذا كنتي قبالية تقدري ديري robe kabyle، إذا كنتي وهرانية ديري بلوزة وهرانية، إذا كنتي par exemple شاوية ديري ملحفة شاوية. إذا ما كانش عندك ماشي بالضروري ديري، تقدري ديري نقافة تكري عليها تصديرة من A ل Z، تتصدري بها وترجعيها، وهكا تكوني فوتي عرسك وتصدرتي بلا ما تكلفي روحك. ثالثا القائمة تاع القش ولا الحوايج ولا اللبسة. حاولي تشري على حسب الفصل اللي راح تتزوجي فيه. نبداو بملابس الدار، القنادر تاع الصيف ولا البدعيات تاع الصيف. تقدري ديري زوج بدعيات تاع همة وشان، يكفوك، 4 بدعيات ولا قندورة تاع دار يكونوا خفاف، سعرها 100,000 للوحدة. بالنسبة للبيجامات تاع الصيف، ديري زوج بيجامات، وحدة قصيرة ووحدة طويلة. وقبل ما تشري شوفي إذا راح تسكني وحدك ولا مع دار راجلك. إذا كنتي تسكني مع دار راجلك يعني ما راحش تسحقي البيجامات بزاف وراح تسحقي البديات، والعكس صحيح. بالنسبة للقش الشتا ديري زوج بدعيات، ولا قندورات قطيفة ولا غير وحدة، ديري غير وحدة تكون همة وشان. تاني ديري بدعية قطيفة، تكون شوية قيمة، اللي سعرها ممكن يكون 350. بيجامات، ديري بيجاما وحدة قطيفة تكون تاع همة وشان، وزوج بيجامات تاع ربيع، وحدة اللي تكون هكا بالريش، وحدة تكون بالقطن، يعني تكون coton. راح نحط لكم الصور. تقدري تاني ديري واحد peignoir يكون تاع شتا، زائد peignoir يكون شوية خفيف، ويكون قصير اللي تقدري تلبسيه مع البيجامات ولا. voilà، هذه هي قائمة الحوايج ما بين الصيف والشتاء، ما تكتريش على روحك. رابعا ملابس الخرجة، دي زوج تبديلات يكفوك ومن بعد هو يشري لك، يعني ماشي مشكل، وكل وحدة وعلى حساب style تاعها. اذا كنتي تلبسي حجابات ادي زوج حجابات، اذا كنتي تلبسي كلاسيك ادي كلاسيك، اي حاجة تبغيها ادي منها زوج. اما بالنسبة للمناسبات ادي une robe وحده ولا ensemble واحد راح يكفوك للمناسبات. خامسا قائمة الصبابات والبلايغ أعزكم الله. بالنسبة للتصديرة ديري صباط في ال argenté مع ال pochette تاعو، وصباط واحد في ال doré مع ال pochette، ما تكتريش على روحك صبابط التصديرة. صباط تاع الخرجة يكون talon ولا demi-talon، اشريه في ال noir ولا في البيج ولا rose clair، هادو les couleurs اللي يخرجوا لك مع كل شيء. ballerine ولا basket، يعني على حسب الذوق تاعك. بالنسبة للبلايغ ديري زوج بلايغ تاع بلاستيك لل ménage، بليغة وحده تلبسيها بعد ما تكملي ال ménage تاعك، ما تقعديش بالبليغه تاع ال ménage. و sabot يكون همه و chaîne اللي تقدري تلبسيه مع القنادر تاع القيمة. بليغة زوج بنتوفات، وحده normal وحده هذوك اللي خرجوا بالريش ثاني اللي خرجوا هذا العام. وقبقاب الحمام من الأحسن ما تشريش، ديري فقط بليغة تاع بلاستيك راح تكفيك. وقبقاب تاع ليلة الدخلة أيضا من الأحسن ما ديريش، ديري فقط بليغة تكون في ال blanc وجاية بالريش. voilà هذه هي قائمة الصبابط والبلايغ، ما تكتروش على رواحكم. ما تاني تقدري ديري صندالة خفيفة للصيف، كنت نسيتها في قائمة الجهاز. سادسا ملابس النوم والملابس الداخلية. déshabillé بيضاء، انا صراحة نكرههم، ما نبغيش ما نحبهمش بزاف، من الاحسن ما تشريهمش parce que يجو غاليين. من الاحسن اشري وحده nuisette بها بال kimono تاعها تكون بيضاء وطويلة راح تفي بالغرض. 4 nuisettes خير ما بين ساتان ريش او دونتيل، ويكونوا ما بين وحده طويلة ووحده قصيرة. زوج تاع les shorts. بالنسبة للملابس الداخلية، واحد deux pièces في ال blanc يكون gonflé خاص للتصديره، واحد في ال blanc خاص لليلة الدخلة، واحد في اللون الباج اللي يخرج لك مع كل شيء، وواحد في ال noir، وزوج ولا 3 couleurs على حسب الرغبة. اما الملابس اليومية الداخلية تقدري ديري 6. voilà هذه هي قائمة الملابس تاع النوم والملابس الداخلية. كما تقدري ديري هذوك les robes لي جو اكثر ولا les shorts تاني، يعني كل وحدة وعلى حسب مقدورها. سابعا لوازم الحمام. اذا حبيتي حبيبتي ديري مقامة تاع الحمام كاملة انت حره، لكن انا بالنسبة ليا ما نحتاجهاش ونشوفها ماشي ضرورية بزاف، ولهذا نفضل les sorties de bain احسن. ديري sortie de bain ليك سعرها 700,000، فيها مشفى كبيرة ومشفى صغيرة. sortie de bain لزوجك سعرها 450. 4 سرابت صغار للاستعمال اليومي، زوج ليك وزوج لزوجك. زوج سرابت صغار للضياف. 4 سرابت اكبار، زوج ليك ولزوجك وزوج للضياف. ومناشف صغيرة للاستعمال اليومي والعناية الشخصية، تقدر ديري 6 ولا 7 يعني على حسب الحاجة تاعك. ومنشفة صغيرة للرجلين أعزكم الله. voilà هذه هي لوازم الحمام اللي راح تحتاجيها. والآن راح نتكلم على قائمة ال cosmétique. أولا ننصحك حبيبتي اشتري من ال cosmétique على حسب الحاجة تاعك، يعني وبدون مبالغة. أولا راح نبداو بالشعر. قبل ما تشري les shampoings لشعرك شوفي اذا راح ديري كيراتين ولا lissage وشري على هذا الاساس. اذا كنتي حابة ديري كيراتين شري gamme خاصة بالكيراتين فيها shampoing، après-shampoing وبديل الزيت ولا بلسم. اذا مش راح ديري كيراتين ديري ايضا gamme واحدة خاصة بنوعيه شعرك، ايضا فيها shampoing، après-shampoing وبلسم. ديري gamme نيفيا فيها عدة أشياء، منها مزيل مكياج، حليب الجسم، gel douche، stick، صابون، يعني شامبوا، يعني على حسب انتي واش راكي حابة ديري في هذيك la gamme تاع نيفيا. و gamme نيفيا للزوج تاعك، زوج من les gels douche بزاف عليك راح يكفوك، parce que ما غاديش تدي معاك stock ولا الحوانت راح يبلعوا. ايضا واحد كريم مرطب للجسم بالاضافة الى كريم مرطب تاع نيفيا، يعني راح يكون عندك زوج من les shampoings يكونوا مختلفين هنايا خصيصا للضياف، ولا تقدري تشريهم على جال الهدايا. واحد من كريم مرطب لليدين، واحد كريم مرطب للرجلين، واحد كريم مرطب للوجه على حسب البشرة تاعك، واحد غسول للوجه ايضا على حسب البشرة، واحد من مزيل المكياج، واحد من معطر المنطقة الحساسة femme fraîche، واحد من غسول للمنطقة الحساسة. ايضا تقدري تدي معك les déodorants على حسب الحاجة تاعك، les disques تاع القطن لإزالة المكياج، واحد ماسك لتقشير الوجه، وطالك للمنطقة الحساسة، من 2 إلى 3 coffrets من العطور أيضا على حسب الذوق، و les lingettes زيوت طبيعية مثل زيت الياسمين أو زيت اللوز أيضا على حسب الذوق، أدوات نزع الشعر، ووحدة من protège-slip وأكرمكم الله، ووحدة من الفوط للدورة الشهرية، وواحد من ال coton-tige باش للأذنين. voilà، هذه هي قائمة ال cosmétique، يعني ما غير مبالغ فيها، ودي من كل حاجة يعني حاجة يعني راح تكفيك، ومن بعد يعني راح تشري، لانه هادو الاشياء بخاف يكملوا parce que نستعملوهم كل يوم. الان راح نتكلم على قائمة المكياج. ديري وحده fond de teint تكون liquide ووحده بودر، يعني على حسب البشرة تاعك. وحده. والان راح نتكلم على قائمة المكياج، وهذه هي القائمة الاخيرة. تقدر ديري وحده fond de teint liquide بها بالبودر تاعها على حسب البشرة تاعك، وحده من loose powder ولا البودره الحرة، زوج بلاشر ولا fard à joues الالوان اللي تحبي، واحد bronzer، واحد كريم مصحح، علبة من قاعدة المكياج ولا ال primer، واحد highlighter، واحد concealer ولا اثنين على حسب الهالات السوداء الموجودة عندك، فرش المكياج، deux palettes من fard à paupières ولا مكياج العيون، وحدة فيها ألوان ترابية وانتقالية، ووحدة pigmentée يعني فيها les brillants، وحدة beauty blender، وحدة ماسكارا، وحدة ايلاينر، واحد كحل العيون، أقلام محددة للشفاه، ومحدد الحواجب، 4 ولا 5 من les rouges à lèvres على حسب الذوق تاعك، واحد مرطب الشفاه، وطلاء الأظافر على حسب الرغبة، ومزيل طلاء الأظافر. voilà حبيباتي، هذه هي قائمة تاع المكياج، وهذه هي القائمة الإجمالية تاع عروس، جهاز عروس جد اقتصادية. ان شاء الله تكون عجبتكم واستفاديتوا.